السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم باش نعملوا مع بعضنا طاجين زمني بنين ياسر ومعاه سلطة طايبة مفورة ومعاه سلطة blanquette على طريقتي. باهي، مش نستعرضوا تو مع بعضنا المقادير. خذيت لحم مفروم dinde، الحقيقة زدت شوية زيت، شوية ملح، شوية فلفل أكحل، زادة معاها شوية كركم، مغرفة هكايا قهوة كركم، شوية كليل وزعتر، وبالطبيعة ما ننساوش التابل، وباش نزيدو زادة معاها قطيرة ماء. هو اللحم مش يسيب الماء، اما انا باش نزيدو معاه قطيرة ماء، وباش نزيد معاه بصيلة صغيرة قد ما بصل صغيرة، وباش نهزو يطيب على الغاز حتى لين يوفى الماء متاعو. بعديكا انا خديت كعبة بطاطا وبشرتها كيف ما تشوفوا هكاكا متوسطة، ما هيش جويدة على الاخر وما هيش خشينة. donc بشرت البطاطا، تو باش تشوفوا مع بعضنا اللي هي باش تطيب رغم نية. باهي، تويكا وهذايا مش على الغاز راهو. تو زدتها شوية معدنوس، شوية خميرة. اللي يحب زادا يزيد فروماجات، انا ما نحبش فروماجات، عندنا شكون في العائلة مريض ما لازمناش نعطيوه الفروماج. وزدت معاه زادا 4 بيضات، وتنجم تزيد قد ما تحب انت وال quantité. به، خديت ورقة ال four هذيك، ورقة papier cuisson، وعجنتها في يديا باش تنجم تعطيني الطوع في شكل البلاتو متاعنا. خديت بلاتو 20 على 20 وحطيت فيه الخليط ودخلته ال four 200 درجة لمدة 25 دقيقة. توا باش نعملو السلطة المسموطة. عملت فيها شوية سنارية، شوية بطاطا، وشوية جلبانة. توا نشوفوا اللي الطاجين متاعنا طاب، بسم الله ما شاء الله، حاجة روعة بنينة برشا. توا باش نشوفوا مع بعضنا بعد ما نقصوه. توا قاعدة نهز فيه كيف ما هكايا، وباش نشوفوا مع بعضنا اللي هو كيفاش يعطي لون مزيان برشا و mousseux، معناتها حاجة هكا خفيفة كيف ما تشوفوا هكايا. وتو باش نوريكم قديمة بطاطا كيفاش، باش نوريكم اللي هي طيبة. ريتوها كيفاش ترفست؟ هذيك باش تدل على انها طيبة. توا خديت قديمات متاع خبز، معناها قصيتهم انا هكاكا شرائح. الحقيقة هذايا خبز مدور هيك متاع السنة، العادة والسنة متاعنا احنا في ولاية صفاقس. من عشر الولايات الأخرى عندكم منه ولا لا؟ خديت شوية زيت، شوية هريسة، كعيبة فروماج، وشوية زيت زيتونة، وحركته هكاكا مليح. وبعد بعد ما نحركو مليح مليح باش نزيدو زادا شوية ماء، وبعديك شوية ماء، معناتها حاجة متاع زوز مغارف ماء. وبعديك دهنتكم الكعبات متاع الخبز ودخلته لل four لمدة 7 دقايق، four متاع 20 200 درجة عفوا. وبعديك زينتهم من فوق هكا باش يتقرمشوا شوية هكايا، ومن فوق زينتهم بسلطة المشوية. عندي طريف سلطة مشوية عملناها مع بعضنا امس، وزدتو هكا شوية عظم. ومن بعد باش نزين بشوية thon. كل واحد ايش يحب يزين، فما شكون يحب يزيد المملحات والا الزيتون والا كبار والا فروماج زاده، لكم الاختيار. توا هيك السلطة متاعنا زدتها شوية معدنوس، شوية ملح وفلفل اكحل وشوية زيت، وخلطتها هكاكا مليح، وبالطبيعه عظيمة طيبة مقطع كيف ما تشوفوا. تويكا هذايا المنيو متاعنا. ان شاء الله شهية طيبة وان شاء الله يعجبكم. وما ننساوش لي رمضان ما هوش كان شي اكلات، هو زادا عبادات.